السلام عليكم شباب. اليوم نشوفوا التروازيومون كونتور اسينكرون. نشوفوا لابليكاسيون ديال هاد لي باسكول شنو باسكول دي باسكول جي كا. من بعد ما شفنا الفونكسيونمون ديالهم و ميم طون شفنا كيفاش نطراسيو لي كرونوغرام. نشوفوا دابا لابليكاسيون ديال هاد لي باسكول دي و باسكول جي كا pour construire un compteur اسينكرون. كونتور دونك كنعرفوا شنو كونتور هو عداد، دونك اللي كيعطينا مثلا لي شيفر واحد جوج ثلاثة أربعة انسي دي سويت لي نومبر اسينكرون. شفناه في لي موتور. دونك شنو لي موتور اسينكرون؟ قلنا لي موتور اسينكرون انا لا فيتاس اللي كيعطينا الريزو. مثلا عطي الريزو واحد 1500 كنلقاو الموتور كيدور بواحد لا فيتاس اللي هي اقل 1460 1450 انسي دو سويت. هذا نتج على واحد الفينومين اللي سميناه الجليسمون. نفس الشيء هنا غادي نشوفوا على لي كونتور، ولكن ما نهضروش على الجليسمون، نهضروا على واحد لوغوطا غادي يكون عندنا ديال الكونتور اسينكرون. دونك ملي غنهضروا على الكونتور سينكرون غادي يبان لنا الفرق شنو بين كونتور سينكرون و اسينكرون. دونك هنا الكونتور اسينكرون سيكل كومبلي، دونك بمعنى واحد الدوره كامله. Définition d'un compteur modulo n est un compteur binaire qui permet de compter de 0 à n-1. Il est constitué de n bascules de telle façon que n grand N est égal à 2 à la puissance n. On dit qu'un compteur est dit asynchrone si le signal d'horloge de progression attaque seulement la première bascule, alors que chaque autre bascule reçoit l'horloge auprès de son étage précédent. دونك هادشي شنو كيعني ليا؟ كيعني ليا انه غادي نبداو نهضروا دي كونتور موديولو، مثلا موديولو 8 كونتور موديولو 4 كونتور موديولو 16. شنو كيعني ليا كونتور مثلا موديولو؟ ناخذ ليكزامبل موديولو 7. موديولو 7 كيعني ليا بانه سي ان كونتور اللي كيحسب ليا من 0 حتى 7 ناقص 1. 7 دونك 7 ناقص 1 دونك غيحسب ليا من 0 حتى 6. دونك موديولو 7 يعني شحال ديال الارقام اللي عندنا؟ 7 ديال الارقام، ولكن ردوا البال راه كيبدا لينا من 0. دونك هنا موديولو 7 موديولو 7 غيحسب ليا من 0 1 2 3 4 5 6 7. باردون. دونك الا خدينا مثلا كونتور موديولو 10 غيحسب ليا من 0 ماشي حتى 10، من 0 حتى 9. ديما كنقص ديك 10 نقص منها واحد ولا ديك الموديولو ان موان ان. دونك الكونت من 0 حتى الكرونت ان موان ان. دابا تفاهمنا على الكونتور موديولو مثلا ان، ولكن شحال ديال لي باسكول غادي نحتاجو؟ ديما لي كونتور اللي غادي نحتاجو كاين عندنا نقدر نستعملو 2 ديال لي باسكول، 4 ديال لي باسكول، 3 ديال لي باسكول، 4 5 انسي دو سويت. كنشوفوا مثلا موديولو هذا اللي عندنا، مثلا ليكزامبل اللي عندنا عندنا شحال ديال لي باسكول؟ صفر 1 2 3 4 ديال لي باسكول. سواء يكونوا دي ولا جي فرونمونطون فرون ديسوندون غنشوفوا بار لا سويت. دونك هنا شحال غادي نحتاج؟ مثلا الا بغيت نعرف شحال من موديولو هذا، دونك ان قلنا ان غران ان اللي مكتوبه الفوق، انا غنسيركليها لا غولاسيون ان égal à 2 à la puissance n. هنا شحال عندنا من باسكول؟ بتيت ان 4. دونك جوج أس 4، دونك جوج أس 4 شحال يعطينا؟ هي 16. دونك هذا نقولو بأنه موديولو شحال؟ 16. داكوغ. إذا يحسب ليا من 0 حتى ماشي 16 حتى 15. دونك 0 حتى 15. نشوفو دابا الكونتور موديولو 16 يعني 4 ديال لي باسكول ديال دي. نشوفو كيفاش غنحسبو نديرو هاد الكونتور اسينكرون. علاش سمينا اسينكرون؟ هنا غادي يبان لينا في الشيما غيبان لينا بان لوغلوج، هاد السينيال ديال لوغلوج داخل ليا غير لا باسكول الاولى، بينما لا باسكول الثانيه شوف لوغلوج ديالها من جاي من الكيو بار ديال كيو ا بار. لا باسكول الثانيه جايه من كيو بي بار. لا باسكول الثالثه الرابعه انسي دو سويت. كنلقى بانه لوغلوج ديالي داخله غير الباسكول الوحده. غنشوفو في لو كونتور سينكرون ان هاد لوغلوج هادي داخله لي باسكول كاملين، بمعنى كيتسينكرونيزا بنفس لامبيلسيون. بينما لي كونتور اسينكرون كنلقى لا سينكرونيزاسيون ديالهم كيفاش كدار، ان وحده كتعطي الاخرى. دونك وحده كتعطي لانفورماسيون الاخرى. من هنا جا لو تيرم ديال اسينكرون.
اول حاجه خصني دائما البريزيت والكلير ديالي خص يكون عندهم الفورساج، بمعنى خص يكونوا الان. داكوغ، ديما الكلير والبريزيت ديالي غادي يكونوا الان. لا باسكول دي كيفاش كناخدو الكيو بار وكندوها للدي كيو بار، وكندوها للدي كيو بار ديال هادي للدي انسي دو سويت. بالتالي راه اوترومون راه شفنا بانه تراسينا الكرونوغرام او تراسينا الكونتور ديال لا باسكول ديال لي 3 باسكول دي. هنا سو كيل فو غوتوني هو انه يقدر ناخد من الكيو بار، يقدر من الكيو بار للدي، ناخد من الكيو للدي. ولكن هنا باش غادي ندير شنو خصني ندير؟ خصني ندير بانه انا خصني ندير واحد لانفيرسور، واحد البورت نون. ها داكور. هنا اسيكل دائما اسيكل كومبلي، بمعنى غادي يحسب لي حتى لافان ديالو، من بعد اون فوا كيوصل كيرجع للزيرو ديال. دونك هنا 3 ديال لي باسكول دي نفس الطريقه كما درنا 4 ديال لي باسكول. فورساج الكلير بار بريزيت بار كنديهم للان، داكا. والكيو بار ديال الاخرى هي اللي كتكون لوروج ديال لا باسكول اللي من بعد منها، داكا. دونك هذا يحسب ليا من صفر حتى ماشي 8 صفر حتى 7، ولكن كنسميوه مودولو 8 ديال لي باسكول دي. هنا لي باسكول دي خدينا افرون مونطون. هنا كيبان لينا الطابل دي فيريتي. دونك الطابل دي فيريتي او جدول الحقيقه انه في ليطا الاولى غادي يكون عندناش الكيو ا 000. دونك هنا لا حولنا هذه من البينير غنشوفوا انه كيفاش نحولوا من البينير للديسيمال. 000 كتعطينا 0 هي 1 جوسكا 7. اون فوا كيوصل ل 7 اش كيوقع لهادو؟ كيتينيسياليزاو، كيعاود تاني الكونتي ليا من 0 حتى ل 7. دونك هذا كنعنيو السيكل كومبلي. غنشوفو بار لا سويت سيكل ان كومبلي الا بغينا مثلا يوصل غير 5 ويعاود يرجع. ولكن بوغ ان سيكل كومبلي يعني كيكمل لينا. ولا تراسينا الكرونوغرام فعلا غادي يبان لينا ملي غوصل ل 1 كيرجعوا ليا كاع لي كور ديالي ل 0 0. دونك هذا كونتور مودولو 8. نفس الشيء بالنسبه للكونتور مودولو 4. دونك مودولو 4 كنديروا العلاقه اللي هي 2 لا بويسونس ان باش يكون عندنا غروند ان تيغال 4. دونك جوج اس جوج، بمعنى غادي نحتاجو شحال؟ جوج نتاع لي باسكول دي. ونفس الطريقه الكلير بار البريزات بار كنعطيوهم الان. الكيو بار هي اللي كتكون لوغلوج ديال الثانيه، وكتكون عندنا اون سول اورلوج بالنسبه لا باسكول دي ديال لو بوا فابل. شنو هو لو بوا فابل؟ يعني الكيو ا هي اللي كنخليوها هي الخانه الثالثه. مثلا 0 0 1 كتعني لي ديال لا باسكول. هنا الا بغينا نديرو ان ديكونتور. ديكونتور شنو معنى ديكونتور؟ يعني كونتور يعني كيحسب ليا دون فاسون كرواسونت من 0 1 2 3 4 5. ولكن ديكونتور كيدير ليا العكس. ها ديكونتور كيحسب ليا مثلا اكبر قيمه. مثلا ناخذ هذا ليكزامبل هذا سي ديكونتور مودولو 8 ديال 3 ديال لي باسكول. كيحسب ليا من صفر من 7 حتى ل 0. ولكن شنو درنا لي موديفيكاسيون اللي كاينين هنا عندي في السيركوي ديالي؟ موديفيكاسيون اللي كاينه هو انه خدينا الكيو بار. شوف هنا في الكونتور كناخذوا لوغلوج ديال انا كنهضر في لا باسكول الثانيه. ها انا غادي نسيركلي هنا لا باسكول الثانيه. اش كيبان ليا؟ بانه خدينا مناش من الكيو بينما الكونتور خدينا من الكيو بار. اللي بغى يفهم اكثر هو اني تراسي الكرونوغرام. لا تراسي الكرونوغرام فعلا غادي يبان لي بانه غادي نبدا من ليطا 1 1 1 وغادي كنديكريمونطي. يعني غادي نبدا من موديل 8 يعني من 7 حتى ل 0. توجور الكلير بار بريزيت بار الان. هنا عندنا طابل فيريتي. دونك كنبداو من ليطا 1 1 1 جوسكا 0 0. اون فوا كنوصل ثاني 0 0 افرو مونطون غادي يخدموا ليا لي باسكول الثانيه. دونك هذا ستان ديكونتور